بهيك تكون عم تغني لي مقطع كثير صغير وبرجع بختم معك. شو بدك تغني لنا؟ رح غني لك A Whole New World من ألادين، لأنه رح ينزل ال live action film هلا بماي. 100%. okay okay، بتحب الأغنية؟ كثير. I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last let your heart decide? I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under, on a magic carpet ride. A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no, or where to go, or say we're only dreaming. A whole new world, a dazzling place I never knew. But now from way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world with you. اف ماريا. Unbelievable sights, indescribable feeling, soaring, tumbling, freewheeling through an endless diamond sky. A whole new world, a new fantastic point of view. No one to tell us no or where to go. ماريا، يعني نقلتينا على عالم تاني، مثل ما بتقول كلمات الغنية، بصوتك نقلتينا على عالم تاني. وبعتقد انه لازم نشوفك مش بس بمسلسلات جديدة عم بتمثل، لازم نشوفك كمان عم بتغني. في اعمال جديدة عم بتحضري لها قريبا؟ انعرض علي شيء، قالوا لي عن casting، بس يعني هلا انا متواجدة بنيويورك، بس اكيد بس ارجع على لبنان يعني بالصيفيه او بالاعياد. يلا بس ترجع، بدنا نرجع نشوفك بعمل جديد اكيد ان شاء الله. اكيد اكيد. ماريا، انا كثير انبسطت انه كنت ضيفتي، لو من امريكا وانا ببيروت، بس على امل انه نرجع نلتقى كمان بلبنان وقتها ترجعي باعمال جديدة، وكون عم حاورك كمان انت وموجودة بالاستوديو. اكيد ان شاء الله، وبالتوفيق دومينيك. thank you على استضافتك لإلي، انبسطت كثير بال interview. أنا كمان بدي أشكرك، thank you كثير لك الممثلة ماريا بشارة. ورح تابع حلقتي اليوم. هلأ بدي استقبل بالاستوديو كمان وجه جديد.